أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا الله أكبر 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 كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله نحمده على ما من به من مواسم الخيرات وما تفضل به من جزيل العطايا والهبات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أكمل الخلق وأفضل البريات، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان ما دامت الأرض والسماوات. أما بعد فاتقوا الله عباد الله في الجهر والخلوات، فإن تقوى الله خير عاصم من المحرمات وأفضل ما يستعان به في الطاعات. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. عباد الله، إن يومكم هذا هو يوم الحج الأكبر، وهو يوم النحر والأضحى، وهو عيدنا أهل الإسلام. هذا اليوم هو يوم تطهير وبركة وذكر وفرح وسرور وشكر، فالرابح في العيد من يتخلص من دواعي الهوى والشيطان، يوم أن يسخر العبد جوارحه في مرضاة الله تعالى، وأن يقبل بقلبه على مولاه. وفي هذا اليوم يتجلى شكر الله على نعمه وحمده على آلائه، ومن ذلك إتمام النعمة وإكمال المنة. قال تعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فهذه الآية الكريمة اختار الله لإنزالها أشرف زمان وأفضل مكان، وهو يوم عرفة، والنبي صلى الله عليه وسلم قائم فيها. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أيها المؤمنون، إن من أعظم ما يتقرب به العبد إلى الله تعالى أن يتقرب إلى الله تعالى بذبح أضحيته، وينبغي للمسلم أن يستشعر عظم هذه العبادة وفضل هذه القربة، فالذبح عبادة جليلة قرنها الله سبحانه وتعالى مع الصلاة في مواضع كثيرة مما يدل على مكانتها. قال تعالى: فصل لربك وانحر. وقال تعالى: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. والنسك هو الذبح، والأضحية يا عباد الله قربة يتقرب بها العبد إلى الله تعالى، فالله غني عن أضحيتنا وهدينا. قال تعالى: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. وهذا نبينا صلى الله عليه وسلم مع قلة ذات يده لما استشعر أنه يتقرب إلى الله تعالى اختار من الأضاحي أفضلها وأغناها وأسمنها،
فقد ضحى صلوات الله وسلامه عليه بكبشين أملحين أقرنين كما ثبت بالصحيحين. والأضحية سنة مؤكدة في أصح أقوال أهل العلم، ولا تجزئ الأضاحي إلا من بهيمة الأنعام، وهي الإبل والبقر والغنم. ومن شروطها أن تكون سالمة من العيوب المانعة من الإجزاء. قال صلى الله عليه وسلم: 4 من الأضاحي لا يجزين في الأضاحي: العوراء البين عورها، والمريضة البين مرضها، والعرجاء البين ضلعها، والكسيرة التي لا تنقي. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون، وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله الذي بعث نبيه محمدا رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله واشكروه واحمدوه على آلائه واعبدوه، وأكثروا من ذكره وتكبيره، واجتهدوا يرعاكم الله في إظهار التكبير في أدبار الصلوات حتى آخر أيام التشريق. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. واستشعروا نعمة الأمن والإيمان. وفي هذا يذكرنا نبينا صلى الله عليه وسلم بجلال هذه النعمة، ويشير لنا إلى وجوب المحافظة عليها. فعن عبيد الله بن محصن رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أصبح منكم آمنا في سربه معافى في جسده عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا. ثم إنه من تمام شكر النعمة والمحافظة عليها يا عباد الله أن نعتصم بدين الله جميعا ولا نتفرق. قال الله تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. واجتهدوا أيها المسلمون في صلة أرحامكم لا سيما في هذه الأيام، وأيامكم يا عباد الله أن يسول لكم الشيطان استمرار القطيعة وديمومة التهاجر، فإن هذا إثم عظيم ومنكر وخيم. قال تعالى: فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. ألا وصلوا عباد الله على رسول الهدى، فقد أمركم ربكم بذلك في كتابه، فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك ورسولك محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي
وعن سائر الصحابة أجمعين، وعنا معهم بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. اللهم واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم وفق ولي أمرنا وولي عهده لما تحب وترضى، وخذ بناصيتهما للبر والتقوى، وهيئ لهما البطانة الصالحة الناصحة التي تدلهم على الخير وتعينهم عليه يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. देखा ना उधर सही वीडियो बनाया ऐसे खड़े आइए Ryan? Itu. Ryan tuh? Hah? सही ਅਸੀਂ ਚੱਲ ਰਹੇ अच्छा ਇਹਨੂੰ ਉੱਤੇ ਟੰਗ ਕੇ ਤੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ आसिफ का ड्यूटी नहीं है, वो मेरा वेट कर रहा है घर पे।